اللي قدامنا ده يانج تشيلن، شاب صيني عنده 34 سنة. كان نفسه في يوم من الأيام يبقى نجم روك، وكان بيعزف درامز وجيتار وبيكتب أغاني في فرقة موسيقية وهو طالب في جامعة سينجوال مرموقة في الصين. ولكنه بعد الجامعة غير طريقه وقرر يعزف لحن مختلف تماما، لحن شكل وبيشكل خطر كبير على عمالقة شركات الذكاء الاصطناعي الأمريكية، وممكن يغير شكل المنافسة في واحدة من أهم صناعات المستقبل. يانج اللي حصل على دكتوراه من جامعة كارنيجي ميلون قرر يدخل عالم الذكاء الاصطناعي، ومن 3 سنين بس في 2023 أسس مع 2 صحابه في العاصمة الصينية بكين شركة ناشئة اسمها مون شوت اي اي، ومعناها الجانب المظلم من القمر، وهو اسم مستوحى من ألبوم بينك فلويد الشهير The Dark Side of the Moon. بس الحقيقة الاسم ده له دلالة تانية بتعبر عن الفكرة اللي الشركة بتقول إنها بتؤمن بيها، وهي استكشاف المناطق اللي لسه محدش عارف إيه موجود فيها. المهم يوم الجمعة 17 يوليو اللي فات ده أطلقت مونشوت نموذجها الجديد كيميكي 3 اللي اتبنى على 2.8 تريليون معامل، وقالت إنه قادر ينافس تقريباً أقوى نماذج الذكاء الاصطناعي الموجودة في السوق، باستثناء أحدث نماذج اوبن اي اي وانثروبيك. لكن المفاجأة الحقيقية حصلت بعد الإطلاق في أقل من 48 ساعة. الإقبال على النموذج كان ضخم لدرجة إن الشركة اضطرت توقف الاشتراكات الجديدة مؤقتا، لأن الضغط على قدرتها الحاسوبية كان أكبر من اللي بنت بنيتها التحتية علشانه. لحد هنا الموضوع ممكن يبان عادي، شركة نزلت منتج ونجح، ولكن اللي مش عادي إنه بعد إطلاق النموذج الجديد للشركة الصينية الناشئة زادت الضغوط على شركات أشباه المواصلات الأمريكية وحصلت موجة بيع لأسهمها. رويترز قالت إن المستثمرين بدأوا يعيدوا النظر في رهاناتهم على الذكاء الاصطناعي، وفي مخاوف من التقييمات المرتفعة واستدامة نمو الإنفاق الرأسمالي على القطاع ده. المثير بقى إن المنافسين الصينيين لشركة مون شوت اي اي نفسهم اتضروا برضه. شركة زي دوت اي اي اللي كان سهمها طالع أكتر من 1100% من أول السنة نزل 40% في يومين، وشركة ميني ماكس نزلت 16%، وكل ده بسبب طرح نموذج جديد من شركة ناشئة بميزانية بتعتبر فتات لو قارنتها بشركات وادي السيليكون، وكمان ممنوعة قانونا من شراء أقوى الشرائح الأمريكية. الحقيقة أنا مش جاي أكلمك النهاردة عن شركة مون شوت اي اي بس، لكن حبيت أديك لمحة سريعة كده عن اللي بيحصل، وده برضو مش هو الخطر الحقيقي على الشركات الأمريكية. الخطر الحقيقي اللي بتشكله الشركات الصينية على الشركات الأمريكية مختلف وأعمق بكتير من مجرد شركة صينية طلعت نموذج منافس. احنا بنتكلم على تحول بيحصل ممكن يهز اقتصاديات صناعة كاملة اتضخ فيها تريليونات الدولارات. هل الصين بدأت تكسب حرب الذكاء الاصطناعي؟ وازاي شركة صينية عمرها 3 سنين بس قدرت تعمل نموذج ينافس أكبر شركات التكنولوجيا في العالم؟ هل الصينيين اكتشفوا سر بيخلي الذكاء الاصطناعي أرخص بعشرات المرات؟ وليه المستثمرين في أمريكا مرعوبين من سيناريو معين لو الصينيين قدروا يطبقوه على الأرض يبقى في شركات أمريكية هتنهار بالكامل؟ أسئلة مهمة هنحاول نجاوب عليها في حلقة النهاردة المهمة جدا، لازم تشوفوها للآخر. قبل ما نبدأ محتاجين ما ننساش أبدا معاناة أهلنا في غزة والمستمرة بلا توقف للأسف. الاحتلال لحد دلوقتي مانع معظم المستلزمات الحياتية والطبية المهمة وأدوات إعادة الأعمار من إنها تدخل القطاع بأي شكل. أقل شيء نقدر نعمله إننا نفضل نتكلم عنهم وندور على جهات موثوقة نتبرع لها من اللي شغالين على الأرض هناك ومستمرين لحد اللحظة. أهلنا في غزة والسودان ولبنان واليمن وكل مكان، إحنا معاكم ومش هننساكم أبدا. يلا بينا نشوف العركة اللي بين الشركات الصينية والأمريكية. أنا أشرف إبراهيم، ده المخبر الاقتصادي.
ما ينفعش تبقى مهتم بتطوير نفسك أو شغلك ولسه ما تعرفش كورسات بلس. كورسات بلس منصة تعليمية بتجمع لك كورسات في مجالات كتير ممكن تحتاجها النهاردة، سواء حابب تتعلم مهارة تفتح لك فرصة دخل أو تطور نفسك في شغلك وحياتك. هتلاقي عليها كورسات في التصميم والمونتاج والبرمجة والاي اي والتسويق والدراسة والهجرة للخارج، وكمان تقدر تتعلم لغات زي الإنجليزي والألماني والإسباني. واللي مميز في كورسات بلس إنها مش بتعتمد على عدد الكورسات وبس، لكنها بتركز على كورسات حديثة وعملية في مجالات مطلوبة حاليا زي AI والأتمتة وغيرها. وكمان كتير من المدربين على المنصة أعرفهم بشكل شخصي وبثق في المحتوى اللي بيقدموه، وفي مدربين شغالين فعليا في مجالاتهم وبيشرحوا خبرتهم بطريقة بسيطة ومباشرة. والميزة الحقيقية اللي بتقدمها كورسات بلس إنك باشتراك سنوي واحد على المنصة بيبقى ليك أكسس على كل كورسات المنصة طول السنة بدل ما تشتري كل كورس لوحده. في مبادرات مميزة بتتقدم للمشتركين في العرض السنوي، على سبيل المثال للحصر مبادرة مجانية تقدر من خلالها تتكلم مع نيتيف سبيكر للإنجليزي، بالإضافة لمبادرات تانية في مجالات مختلفة بيتم الإعلان عنها من خلال حسابك على المنصة. وكمان الدفع متاح بطرق مرنة انت وشطارتك بقى. مكتبة غنية من الكورسات الحديثة والعملية على كورسات بلس، ما تفوتش الفرصة. ادخلوا على اللينك في صندوق الوصف واستفيدوا من كود الخصم اللي هيظهر على الشاشة قدامي ده. ويلا بينا نبدأ. خلونا نبدأ من المنطق البسيط خالص ده. من سنة 2022 ولحد دلوقتي صناعة نماذج الذكاء الاصطناعي اتبنت على فكرة واحدة اسمها التوسع، بمعنى كل ما تجيب شرايح أكتر وتبني مراكز بيانات أكبر وتصرف فلوس أكتر النموذج بتاعك يطلع أذكى. دي كانت الخلطة أو الوصفة، والأمريكان ما كدبوش خبر واشتغلوا بالوصفة دي بالحرف. في سنة 2025 4 شركات بس من عمالقة التكنولوجيا الأمريكيين، وهم أمازون ومايكروسوفت وألفابت وميتا، أنفقوا فعلا 416 مليار دولار استثمارات رأسمالية، أغلبها مرتبط بالذكاء الاصطناعي ومراكز البيانات. تعال بقى السنة دي 2026، وفقا لأحدث توقعات إنفاق من الشركات الأربعة نفسهم، فمتوقع يصرفوا في 2026 حوالي 750 مليار دولار. يعني بنتكلم عن قفزة أو زيادة في الإنفاق بحوالي 80% في سنة واحدة بس. 3/4 تريليون دولار 4 شركات بس هيصرفوهم في 2026 على استثمارات مرتبطة بالذكاء الاصطناعي. يعني لو حطينا الأرقام دي في سياق أوسع هنلاقيها بتنافس ميزانيات دول مش ميزانيات شركات. على الناحية التانية بقى الشركات الصينية كان عندها مشكلتين رئيسيتين. المشكلة الأولى الفلوس. مفيش شركة صينية وبالذات الشركات الناشئة عندها القدرة المالية اللي عند مايكروسوفت أو جوجل. فاكرين مون شوت اللي اتكلمت عليها في بداية الحلقة وعملت قلبان في قطاع الذكاء الاصطناعي في العالم؟ اتقيمت بحوالي 20 مليار دولار في شهر مايو اللي فات، ووصلت لحوالي 30 مليار بعد كده. أي نعم ده رقم كبير لشركة ناشئة، بس يعتبر أقل من ربع اللي مايكروسوفت لوحدها بتصرفه في سنة مثلا. المشكلة التانية اللي عند الشركات الصينية وهي المشكلة الأخطر، الرقائق الإلكترونية. زي ما حضراتكم متابعين، الحكومة الأمريكية فرضت قيود تصدير منعت الصين من شراء أحدث وأقوى شرائح انفيديا. وفي مايو 2026 أمريكا قفلت واحدة من أهم طرق التحايل على القيود دي. مكتب الصناعة والأمن الأمريكي وضح إن الشركة الصينية ما تقدرش ببساطة تفتح فرع في سنغافورة أو ماليزيا وتستخدمه كواجهة لشراء الشرائح الأمريكية المتقدمة. يعني بالعقل والمنطق كده، لا الشركات الصينية معاها مليارات ولا تريليونات زي الشركات الأمريكية، ولا معاها رقائق متقدمة، فالطبيعي إنه ما يبقاش في نماذج منافسة. بس الحقيقة إن ده مش هو اللي حصل. وعلشان نفهم اللي حصل بالظبط تعالوا نرجع لورا سنة ونص تقريبا. في أوائل 2025 شركة صينية ناشئة ما بقالهاش سنتين بس اسمها ديب سيك كانت طالعة من رحم صندوق تحوط صيني اسمه هاي فلاير، كان بيعتمد على الماشين ليرنينج والخوارزميات في التداول. وبالتالي ديب سيك دي مش طالعة من شركة تكنولوجيا عملاقة ولا حاجة. كل القصة إن صندوق هاي فلاير
كان بيستثمر بدري جدا في الجي بي يو وراكم آلاف الشرايح بتاعة انفيديا، والبنية دي ساعدتهم لاحقا في أبحاث ديب سيك. المهم في يناير 2025 ديب سيك نزلت نموذج اسمه R1. النموذج ده كان بيعمل حاجة كانت موجودة وقتها اسمها الاستدلال، يعني بيفكر خطوة خطوة قبل ما يجاوب، وده كان وقتها اللي بيميز أغلى النماذج الأمريكية زي OpenAI O1. المدهش بقى إن ديب سيك عملت النموذج العبقري ده بتكلفة تدريب تعتبر جزء بسيط من اللي الشركات الأمريكية بتصرفه، وفوق ده كله كمان نشرت النموذج وخلته مفتوح. بالبلدي كده خلت الغلابة تاكل. اللي حصل في وول ستريت بعدها كانت خسائر تاريخية. في 27 يناير 2025 سهم انفيديا خسر حوالي 17% في يوم واحد، والشركة فقدت 593 مليار دولار من قيمتها السوقية، في أكبر خسارة يوم واحد لشركة في تاريخ البورصة الأمريكية وقتها. مؤشر شركات أشباه الموصلات نفسه وقع بأكتر من 9%، والناسداك نفسه خسر 3.1%. والصحافة العالمية والمحللين استخدموا مصطلح سموه ديب سيك مومنت، كان اختراق غير مسبوق وغير متوقع في معركة الذكاء الاصطناعي بين الشركات الأمريكية والصينية. وقتها كان في تفسيرين في السوق للي حصل ده. التفسير الأولاني والمريح قال إن دي ضربة حظ، شركة واحدة عملت حاجة ذكية، ولكن الفجوة مع أمريكا هتفضل زي ما هي. والتفسير التاني اللي خوف الأمريكيين وقتها إن دي مش مجرد شركة، ده نظام. الموضوع ما كانش مجرد نجاح شركة صينية زي ديب سيك وخلاص، لا، الصين بنت منظومة كاملة قادرة تطلع نماذج عالمية المستوى من أكتر من شركة في نفس الوقت. النهاردة بعد سنة ونص نقدر نقول إن التفسير التاني هو اللي أثبت صحته، لأن اللي حصل بعد كده ما كانش تكرار لديب سيك، ده كان سيل من النماذج الصينية اللي بتعلي على بعضها. كوين من علي بابا، وكيمي من مون شوت، وجي ال ام من زي دوت اي اي، وهان يوان من تنسنت، وميني ماكس وميمو من شاومي. شركات مختلفة بخلفيات مختلفة، وكلها بتنزل نماذج قوية ومفتوحة بإيقاع سريع جدا. الموضوع طلع مش شركة وخلاص، دي منظومة كاملة، كأنك قاعد على البحر وفي موجة داخلة عليك، تمام، بس لما تتحول لأمواج مستمرة بتزيد وترتها هنا يبدأ الرعب. طب إيه اللي حصل بالظبط؟ في الاقتصاد في مبدأ قديم بيقول الوفرة بتخلي الناس مبذرة والندرة بتخلي الناس مبتكرة. ببساطة خالص، لو انت عندك مصنع وعندك كهرباء رخيصة بلا حدود، أكيد انت مش هتفكر تعمل كفاءة في استهلاك الطاقة، ولكن لو الكهرباء غالية أو مقطوعة نص اليوم هتقعد تفكر في كل واط كهرباء بتستهلكه. ده بالظبط اللي حصل في الصين. المطورين الصينيين زي ديب سيك وعلي بابا ومون شوت وغيرهم ما كانش عندهم رفاهية إنهم يحلوا المشكلة بالفلوس والشرائح المتقدمة، فراحوا اشتغلوا على السؤال التالي: إزاي نطلع أداء قريب من القمة بهاردوير أضعف؟ الإجابة كانت في تصميم النماذج نفسها. وهنا خلينا أبسط لك حاجة تقنية بسرعة من غير ما ندخل في تفاصيل معقدة. تخيل إن النماذج التقليدية عبارة عن مستشفى فيها دكتور واحد عبقري حافظ كل حاجة تقريبا في الطب. أي مريض يدخل المستشفى الدكتور ده هو اللي لازم يتعامل معاه حتى لو الحالة بسيطة جدا. يعني الدكتور نفسه ممكن يتعامل مع واحد عنده نزيف في المخ وبعده مباشرة يكشف على واحد عنده حب شباب. لكن النماذج الجديدة اشتغلت بفكرة مختلفة. تخيل إن المستشفى بقى فيها 100 دكتور، كل واحد عنده خبرة مختلفة، وفي الاستقبال في موظف ذكي جدا اسمه الراوتر. كل مريض يدخل الموظف ده يبص على حالته ويقول الحالة دي مين أنسب دكتور أو مجموعة دكاترة يتعاملوا معاها، فيبعت المريض ليهم بدل ما يشغل ال100 دكتور كلهم في نفس الوقت. وده بالظبط اللي الشركات الصينية عملته داخل النماذج بتاعتها. بدل ما كل البارامترز تشتغل على كل كلمة أو توكن، موظف الاستقبال أو الراوتر بيختار جزء صغير من النموذج يعالجها. ودي نقطة عبقرية جدا، لأنك بكده تقدر تبني نموذج عنده عدد هائل جدا من البارامترز، ولكن في كل مرة تشغل جزء صغير منها بس. نموذج ديب سيك V3 مثلا
عنده حوالي 671 مليار بارامتر، لكن اللي بيتفعل لمعالجة كل توكن حوالي 37 مليار بس. يعني عندك مستشفى ضخمة جدا فيها مئات الدكاترة، لكن مش لازم تشغلهم كلهم علشان تعالج كل مريض. وده عمل حاجة مهمة جدا، خلى الشركات تقدر تزود حجم وقدرات النموذج من غير ما تكلفة الكمبيوت تزيد بنفس النسبة. وده واحد من الأسرار اللي خلت نماذج صينية زي ديب سيك تحقق قدرات ضخمة بتكلفة تشغيل أقل بكتير من اللي ممكن تتوقعه من حجم النموذج. وده بيفسر لك رقم صادم شوية. نموذج كيميكي 3 بتاع شركة مون شوت اللي اتكلمنا عنها في الأول حجمه 2.8 تريليون بارامترز أو معامل، وده من أكبر النماذج المعلنة في العالم. ومع ذلك سعره في الاستخدام بيقل بحوالي 40% عن أغلى نماذج أنثروبيك مثلا. ديب سيك بقى راحت أبعد من كده بكتير زي ما هنشوف بعد شوية. ومش بنتكلم عن سعر الاستخدام بس، احنا بنتكلم عن طريقة مختلفة تماما في بيع الذكاء الاصطناعي نفسه. الشركات الأمريكية الكبيرة زي اوبن اي اي وانثروبيك بتقدم نماذجها الأساسية بشكل مغلق، يعني النموذج بتاعهم موجود على السيرفرات بتاعتهم وانت بتوصل له من بعيد، وكل ما تستخدمه تدفع مقابل الاستخدام، زي انك مثلا بتأجر عربية بالساعة تركبها تروح مشاويرك وبعدها تنزل والعربية تفضل ملك صاحبها. الصينيين بقى اختاروا طريق تاني تماما اسمه اوبن ويت أو الأوزان المفتوحة، وخلوها جزء أساسي من استراتيجيتهم في المنافسة. يعني إيه بقى الأوزان المفتوحة دي؟ كل نموذج ذكاء اصطناعي اتدرب على مليارات أو حتى تريليونات من القيم الرقمية اللي اتظبطت واحدة واحدة أثناء عملية التدريب. القيم دي اسمها الويتس، وهي الجزء الأساسي اللي بيحمل المعرفة والسلوك اللي النموذج اتعلمه. لما الشركة تفتح الويتس دي بقى، انت مش بتفضل مضطر تستخدم النموذج على سيرفراتها هي، لا، تقدر تنزل الأوزان وتشغل النموذج على أجهزتك أو على سيرفراتك وتعدل عليه وحتى تبني عليه نموذج تاني. يعني بالبلدي، بدل ما الشركات الأمريكية المغلقة تقول لك تعال استخدم المخ بتاعي بس وأنا حاسبك على كل استخدام، الشركات الصينية بتقول لك خد المخ نفسه حطه عندك وشغله براحتك. وركزوا معايا بقى في اللي جاي ده، هل معنى كده إن الصينيين ناس كرمة مثلا؟ الحقيقة ده مش كرم، دي استراتيجية. الفكرة إن الصين قررت تكسب المطورين قبل ما تكسب الفلوس، لأن اللي بيمسك المطورين بيمسك السوق كله في الآخر. والأرقام بتقول إن الاستراتيجية دي شغالة بشكل مخيف. في تقرير نشرته منصة هاجنج فيس، وهي أكبر منصة للنماذج المفتوحة في العالم، يوم 14 أغسطس 2026 طلع إن عائلة نماذج كوين بتاعت علي بابا تم تنزيلها أكتر من 3 مليار مرة في 6 شهور بس. قارن ده بقى بالنماذج الأمريكية المفتوحة. نماذج جوجل المفتوحة تم تنزيلها 418 مليون مرة في 2026 كلها، ونماذج ميتا 227 مليون. يعني كوين لوحدها عدت جوجل وميتا مجتمعين بأكتر من 6 مرات. وفي رقم تاني أهم من التنزيلات، علي بابا نشرت أكتر من 460 نموذج مفتوح، والمطورين حوالين العالم بنوا عليهم أكتر من 300 ألف نموذج مشتق. تقرير هاجنج فيس بيوصف الحالة دي بجملة مهمة جدا، بيقول إن كوين بقت جزء من سير العمل الافتراضي للمطور اللي بيقرر يبني على إيه. ده معناه ببساطة إنه بقى الاختيار التلقائي اللي المطور بيروح له من غير ما يفكر. تعالوا بقى نروح للإحصائية اللي عاملة رعب عند شركات وادي السيليكون، وهي الاستخدام الفعلي. بعيداً عن أرقام التنزيلات اللي الشركات الصينية مكتسحة فيها، في منصة اسمها أوبن راوتر وظيفتها إنها وسيط. المطور بيدخل عليها وبيوصل لمئات النماذج من مكان واحد وبيختار اللي بيناسبه، وعلشان كده بياناتها بتعتبر من أفضل المؤشرات المتاحة على استخدام النماذج في العالم الحقيقي، مش اللي بيتقال في المؤتمرات ومن الشركات نفسها. في 2025 حوالي 75% من التوكنز اللي كانت بتعدي من خلال أوبن راوتر كانت رايحة لنماذج أمريكية، لكن بعد أقل من سنة ونص حصل انقلاب كبير. في أوائل يونيو 2026 النماذج الصينية تجاوزت الأمريكية لأول مرة
في إجمالي حجم الاستخدام على المنصة. والأغرب من كده إن المطورين والشركات الأمريكية نفسهم بدأوا يعتمدوا على النماذج الصينية بشكل متزايد. في بعض أسابيع يوليو مثلا حوالي 46% من التوكنز اللي المستخدمين الأمريكيين كانوا بيبعتوها من خلال أوبن راوتر كانت بتروح لنماذج صينية. طب مين بقى في القمة دلوقتي في حجم استخدام التوكنز على منصة أوبن راوتر؟ شركة ديب سيك الصينية اللي بقت أكبر مزود منفرد على المنصة بحوالي 18% من الاستخدام، متفوقة على أي شركة أمريكية منفردة. أنت ممكن تفتكر إن حصل انكماش في السوق مثلا، ولكن على العكس المنصة نفسها كبرت حوالي 4 أو 5 مرات في نفس الفترة. يعني الصين ما أخدتش حصة أكبر من كيكة ثابتة، لا دي أخدت حصة أكبر من كيكة ضعفت 4 مرات. متخيلين؟ هنا حد ممكن يسأل طب ليه المطورين بيهربوا من النماذج الأمريكية ويروحوا للصينية؟ ببساطة علشان الفلوس. جاستن سامرفيل المسؤول عن البيانات والتحليلات في أوبن راوتر قال لسي ام بي سي النماذج الصينية المفتوحة أرخص بنسبة بتتراوح بين 60% ل 90% من نماذج أنثروبيك وأوبن اي اي الرائدة، والأرقام نفسها ما بتكدبش. تعالوا نشوف سعر مليون وحدة إخراج بكام في الشركات الصينية والأمريكية. نموذج ديب سيك في 4 فلاش الصيني $0.25. نموذج كيمي كي 3 بتاع مون شات الصينية $15. نموذج كلود أبس 5 بتاع أنثروبيك الأمريكية بكام بقى؟ $25. نموذج جي بي تي 5.6 سول بتاع اوبن اي اي الامريكيه بكام بقى؟ $30. يعني في بعض الحالات الفرق مش 20% ولا 30%، الفرق اضعاف مضاعفه. وفرق السعر الرهيب ده مش انعكس بس على استخدام الافراد ولكن على قرارات الشركات كمان، ومنهم شركات كبيره. على سبيل المثال الرئيس التنفيذي لكوين بيز قال في شهر يونيو إن الشركة خفضت إنفاقها على الذكاء الاصطناعي للنص بإنها دفعت موظفيها يستخدموا نموذج كيمي ونماذج زي دوت اي اي الصينية. شركة أمريكية ناشئة اسمها ليندي كانت بتستخدم كلود من أنثروبيك في تشغيل منتجاتها، لكن لما فاتورة استخدام الذكاء الاصطناعي كبرت الشركة نقلت كل حركة الإنتاج بتاعتها من كلود لديب سيك الصينية. الشركة قالت إن ده خفض تكلفة التشغيل عندها 90%، وبالتالي ده هيوفر لها ملايين الدولارات كل سنة. وشركة اير بي ان بي قالت إنها بتستخدم كوين بتاع علي بابا في خدمة العملاء. وكرسر أشهر أداة برمجة بالذكاء الاصطناعي في العالم بنت نموذجها كومبوزر 2 على أساس نموذج كيم الصيني. وهنا في ملحوظة مهمة جدا، نسبة كبيرة من الاستخدام العالمي لنماذج الذكاء الاصطناعي دلوقتي بقت برمجة. الاستخدامات البرمجية على أوبن راوتر طلعت من حوالي 11% في أوائل سنة 2025 لأكثر من 50% في يونيو 2026. والبرمجة بالذات هي المهمة اللي بتستهلك عدد ضخم من المحاولات المتكررة، وفي شغل زي ده فرق السعر مش رفاهية. طب إيه أكتر حاجة مسببة قلق كبير للأمريكيين وبالذات للمستثمرين والشركات الأمريكية اللي بتضخ مليارات وتريليونات الدولارات في الصناعة دي؟ اللي بيقلق الشركات الأمريكية مش إن الصين بقت تعرف تعمل نموذج شاطر، ده تحدي تقني، والتحديات التقنية بتتحل كده كده بالفلوس والوقت، فمش ده مصدر الرعب. اللي قلقهم إن الصين بتضرب في نموذج العمل نفسه بتاعهم. وركزوا معايا بقى في الحتة الجاية دي، ده أخطر جزء في الحلقة ومش هنطول، احنا بنقفل خلاص. نموذج العمل الأمريكي قايم على معادلة واضحة، نصرف مليارات على التدريب والبنية التحتية ونطلع أقوى نموذج في العالم، والزباين هيدفعوا سعر مرتفع علشان يوصلوا ليه. الميزة التنافسية هنا الجماعة الاقتصاديين بيسموها التفوق، فأنت كزبون أو عميل بتدفع لأنك مش لاقي بديل بنفس الجودة. الصينيين بقى جم وقالوا تمام، البديل موجود وبيعمل 90% من الشغل وببلاش، وتقدر تشغله على السيرفر بتاعك انت. وهنا بقى بتحصل حاجة خطيرة اسمها تسليع. يعني ايه؟ يعني ببساطة تحويل منتج مميز لسلعة عادية زي الرز والسكر كده، ولما المنتج يتسلع السعر بيبقى هو المعيار الوحيد. والشركة اللي بنت مصنع غالي $1 مليار مثلا علشان تبيع منتج مميز بتلاقي نفسها فجأة
بتتنافس على منتج عادي. خلينا اديكم مثال بسيط علشان الصورة توضح اكتر عندكم. تخيل واحد بنى مصنع مياه معدنية وجاب له احدث مكن بمليار دولار مثلا، كان بيبيع الازازة ب10 دولار، ومفيش حد تاني بيعمل مية بنفس النقاوة والجودة. المصنع ده بلا شك استثمار عبقري. دلوقتي بقى تخيل ان حد جه وحفر آبار ارتوازية في كل شارع وقال للناس خدوا المية ببلاش، والمية دي نقاوتها وجودتها قريبة ب90% مثلا من نقاوة وجودة المية بتاعة المصنع. هنا المصنع اللي بمليار دولار ده المنتج بتاعه ما بقاش وحش، هو لسه بيعمل أحسن مية في البلد، بس الميزة الاقتصادية اللي كانت بتبرر المليار دولار الاستثمار اللي اتدفع فيه ببساطة اتبخرت. المشكلة هنا ما بقتش في جودة المنتج، لأن جودة المنتجات قربت من بعضها. المشكلة بقى في كام واحد فعلا محتاج ال10% الجودة اللي في الآخر بتوع مية المصنع ومستعد يدفع 10 دولار عشانهم. وده بقى أخطر سؤال المستثمرين بيسألوه دلوقتي وكل يوم في وول ستريت. بيقولوا مثلا طب لو معظم الشغل هيتعمل بنماذج صينية رخيصة ومفتوحة، إيه بقى اللي بيبرر ال750 مليار دولار ولا ال1 تريليون دولار اللي الشركات الأمريكية بتصرفهم؟ السؤال ده إجابته متوقف عليها صعود أو انهيار شركات كاملة في الولايات المتحدة. هنا حد ممكن يسأل هل ده معناه إن الصورة وردية قوي كده بالنسبة للشركات الصينية؟ الحقيقة لأ، الشركات الصينية رغم اللي عملته واللي لسه هتعمله بتواجه شوية تحديات. من ضمن التحديات دي مثلا إنها أخدت حصة ضخمة من الاستخدام، يعني سيطرت على الحجم، ولكن لسه حصتها من الإيرادات أصغر بكتير. النماذج الأمريكية الغالية بتشتغل في المهام العالية القيمة اللي الشركات مستعدة تدفع فيها. يعني باختصار الصين كسبت الحجم وأمريكا لسه ماسكة القيمة. تاني تحدي، الشركات الكبيرة لسه مترددة في تبني النماذج الصينية، وده لأسباب تنظيمية وأمنية وسياسية. استخدام النماذج الصينية مركز عند المطورين الأفراد والشركات الصغيرة والمتوسطة، وإن كان في توجه عند شركات كبيرة إنها تروح للنماذج الصينية لتقليل المصروفات بما فيها شركات أمريكية زي ما شفنا. علشان كده في لجان في الكونجرس بدأت تحقيقات في استخدام الشركات الأمريكية لنماذج صينية زي شركة اير بي ان بي مثلا. ثالث تحدي متعلق بحرب الأسعار اللي بتاكل نفسها. شركات الذكاء الاصطناعي الصينية خفضت أسعارها 6 مرات في النص الأول من 2026 لوحده. الصينيين نفسهم عندهم كلمة بتوصف الحالة دي اسمها نيجوان، يعني منافسة داخلية شرسة بتخفض الربحية للجميع. في أكتر من 12 شركة ذكاء اصطناعي صينية بيتنافسوا في نفس المساحة، وكتير منهم بيبيع بخسارة علشان ياخد حصة. ده بقى هيفضل مستدام لحد إمتى؟ الله أعلم. رابع تحدي متعلق بقيود الوصول للشرائح المتقدمة. القيود لسه شغالة، وأهم عنق زجاجة عند الصين دلوقتي مش المعالج نفسه ولكن الذاكرة عالية السرعة، وده قيد حقيقي على التوسع. في النهاية نقدر نلاحظ المفارقة الكبيرة في القصة دي كلها. الاستراتيجية الأمريكية من 2022 لمنع تقدم الصينيين كانت واضحة: امنع الشرائح المتقدمة عنهم وخليهم قاعدين في الكرسي اللي ورا. بس النتيجة كانت عكسية، المنع ده خلى الصينيين مضطرين يبتكروا في الكفاءة بدل ما يشتروا القوة، وطلعوا في الآخر بمنتج مش بس منافس، ده كمان أرخص. يعني الحاجز اللي المفروض يبطئهم خلاهم يمشوا في مسار مختلف، ومش كده بس، ده طلع بيهدد الشركات الأمريكية نفسها كمان. فالإدارة الأمريكية والمسؤولين الأمريكيين بقوا في معضلة حقيقية. أي إجراء تقييد جديد على النماذج الصينية هو مش هيضر الصين نفسها ولا الشركات الصينية قد ما هيضر الشركات الأمريكية الصغيرة والمتوسطة اللي بدأت تستخدم النماذج الصينية دي علشان تقدر تعيش. لأن اللي بيوفر 90% من تكلفته دلوقتي ده مش صيني، ده أمريكي بيشتغل من مكتب في سان فرانسيسكو مثلا. وفي تفصيلة تانية بتصعب تحكم الإدارة الأمريكية في منع وتقييد النماذج الصينية، لأن الأوزان مفتوحة بتاعت الشركات الصينية في شركات استضافة أمريكية بتشغل نفس النماذج الصينية بالظبط على سيرفرات في أمريكا من غير ما أي بيانات تروح الصين. يعني حتى مخاوف الخصوصية والأمن اللي كان الأمريكيين رافعين رايتها زمان ما بقتش نافعة. هنا بقى بنلاقي السلاح الأمريكي التقليدي هو التحكم في الوصول للتكنولوجيا بيفقد فاعليته لما التكنولوجيا نفسها
تبدأ تنتشر ببلاش. طيب هل معنى كده إن الصين قلبت موازين سوق الذكاء الاصطناعي؟ رأيي المتواضع إنها قلبت نص الموازين، لأنها لسه ما وصلتش لقمة الأداء المطلق. أحدث نماذج أوبن اي اي وأنثروبيك لسه في المقدمة، بس الشركات الصينية عملت حاجة تانية ممكن تكون أهم على المدى الطويل، إنها خلت التفوق التقني أقل قيمة اقتصادية، وده اللي بيخلي القصة دي أكبر من كونها قصة تكنولوجيا أو مجرد كام شركة صينية نجحوا وخلاص. لأ، في صناعة أمريكية اتبنت بمليارات وتريليونات الدولارات على افتراض إن الجودة هتفضل نادرة، ولكنها بتكتشف مع الوقت إن الجودة الكافية، مجرد الكافية، بقت متاحة للجميع. ده اللي الشركات الصينية عملته. قبل ما أختم، تعالوا نبص على تأثير اللي بيحصل ده علينا هنا في المنطقة العربية. زي ما انتوا عارفين احنا هنا مش لاعبين أساسيين في المنافسة الطاحنة دي، لا في التدريب ولا في تصنيع الشرائح، ومع ذلك التحول اللي بيحصل ده هو أحسن حاجة ممكن تحصل لنا هنا في الوطن العربي. حد مركز معايا هيقول لي ليه يا عم أشرف؟ أقول لك لأن ده ببساطة معناه إن أدوات بناء المنتجات الذكية بقت في المتناول وبتكلفة ممكن أي شركة ناشئة تتحملها، فاللي كان محتاج ملايين الدولارات قبل سنتين بقى محتاج مجرد اشتراك وسيرفر دلوقتي وشكرا. أتمنى الشركات العربية تستغل ده ويطلع منها شركات قادرة تنافس عالميا. والتاريخ الصناعي بيقول لنا إن اللي بيكسب في الآخر مش بالضرورة هو أول واحد اخترع الحاجة. الصين ما اخترعتش العربية الكهرباء ولا الألواح الشمسية ولا البطاريات، ولكنها في كل صناعة من دول بقت مسيطرة وماسكة السوق العالمي، وده لأنها مش عملت الأفضل ولكنها عملت الكافي بأرخص سعر وأوسع انتشار. مش عايز أطول عليكم أكتر من كده. عندي سؤال لحضراتكم، تفتكروا المنافسة بين الشركات الصينية والأمريكية هتكون إيه نتيجتها في السنتين الجايين دول؟ هتابع كل آرائكم في التعليقات. ما تنسوش تشوفوا منصة كورسات بلس التعليمية، هتلاقوا عليها كورسات كتير في التصميم والمونتاج والبرمجة والاي اي والتسويق والدراسة والهجرة للخارج لحد تعلم اللغات. هتلاقوا لينك ليهم تحت الفيديو. في النهاية دي لو عجبتكم الحلقة دي اعملوا لايك وشير، واهم حاجة تشتركوا في القناة لو كنتوا لسه مش مشتركين، وتحكوا لاصحابكم وحبايبكم عننا يمكن يستفيدوا. سلام.